العملاء. زي ما احنا شايفين شاشه العملاء طبعا بتحتوي شاشه العملاء على اسماء العملاء الدائمين. عند الضغط على العملاء بيجيب لي جميع اسماء العملاء الدائمين اللي عندي عن طريق الاسم ورقم التليفون. اقدر اضيف عميل زي ما انا عاوز عن طريق كتابه الاسم هنا اهو، تمام، ورقم التليفون، واضغط حفظ. ولو انت عملت فاتوره طلبات تلقائيا من غير ما نعمل طبعا من غير ما نسجل، تلقائي بيتسجل عندك في بيانات العملاء الدائمين. وليكن احنا هنعمل مثلا عميل دائم او عميل هيدفع اجل رقم واحد، هيشتري مثلا سجق جريل، تمام، هيشتري منتجات كتير، تمام، وده عميل اجل وليكن اسمه ايمن عبد الله، تمام، ونقول له اجل، تمام، ومش هيدفع حاجه من ال 16.5 دولار، تمام، واعمل عمليه دفع. انت لو رحت على طول للعملاء وضغطت على العملاء ادعى فعلا تلقائيا ايمن عبد الله تم اضافته تلقائي من غير ما اضيفه في بيان العملاء الدائمين. ده بالنسبه للعملاء. نضغط على حسابات العملاء ونشوف حسابات العملاء. عند الضغط على اسم العميل وليكن ايمن عبد الله وضغط بحث، فبيقول لي ان هو اجمالي 16.5 والمبلغ المدفوع مفيش والمبلغ المتبقي، تمام، ولمشاهده المبيعات بتاعته او المشتريات بتاعته بوقف على رقم الفاتوره واضغط كليك يمين بزر الماوس واضغط على مشاهده الطلبات، فبيجيب لي كل طبعا الطلب او الفاتوره دي طلع فيها كام طلب او رقم الشيك بتاعي في كام طلب بالكميات بالسعر باجمالي السعر لكل طلب. بعد كده اقدر ادفع مثلا وليكن هندفع 12 جنيه، اضغط تاكيد حساب. قال لك هل تريد تاكيد الحساب؟ قال لك طبعا تم تاكيد طبعا الحساب، ويتم عمليه الحسابات للموضوع ده. الإدارة طبعا بتحتوي على سلفة موظفين وخزينة وحركة تجارية والمستخدمين ونسخ البيانات واسترجاع البيانات. نضغط على سلفة الموظفين. قال لك سلفة الموظفين طبعا ده كل اللي بتعمل لو موظف معين أخذ منك سلفة خلال الشهر. ومجرد ما بضغط على اسم الموظف طبعا بده بيجيب لي جميع الموظفين اللي عندي، وبضغط على موظف تلقائي بيجيب لي المرتب بتاعه. طبعا واكتب القيمة السلفة اللي هو هياخدها وليكن 50 جنيه واضغط على زر الحفظ. قال لك تم عمليه الاستلام بنجاح. وهكذا بقيس على ذلك اي موظف عاوز بقى يعمل سلفه، بتختار اسم الموظف بيجيب لك الراتب بتاعه وتكتب المبلغ اللي هو عاوزه. طبعا الخزينه دي تهم بالك كل الطلبات اللي انت بتعملها من ساعه ما بتفتح البرنامج طبعا شغاله هنا. طبعا المبالغ المتواجده بالخزينه دي المبالغ الموجوده حاليا بالدرج، تمام، والمبالغ الغير محصله دي المبالغ الديون اللي بره عند العملاء طبعا 16.5 ديت اللي احنا لسه عاملينها. لو عاوز تضيف مبلغ جديد للخزينه، تمام، كرصيد افتتاحي تضيفه هنا عادي وتكتب بس 400 وتعمل حفظ، وبالتالي بتضاف تلقائي للمبلغ بتاعك، تمام. وفي معلومه تاني، المبالغ المتواجده بالخزينه ديت بتتغير عن طريق الطلبات اللي انت بتعملها، يعني العمليات الطلبات اللي انت بتعملها او شاشه الطلبات بتاعتك او المنتجات اللي انت بتبيعها للعملاء. وطبعا المصروفات سواء كانت المصروفات يوميه او شهريه، تمام، وقيس على اي ذلك على اي حاجه. الحركه التجاريه للمحل دي الحركه اللي بتشوف بقى بتاعتك المبيعات بتاعتك والمشتريات، تمام، بتختار الفتره بتاعتك، تمام، وبمجرد ما بتضغط زر بحث زي ما انت شايفين بيجيب لك كل المبيعات بتاعتك انت عملتها خلال الفتره دي بكام وحصلت منها كام والغير محصل كام. والمصروفات بيقول لك المصروفات اليوميه 90 والشهريه 210 واجماليهم 300. وانت بقى قيس بقى المبالغ المحصله رقم المصروفات تعرف انت كسبت كام او خسرت كام في الفتره الزمنيه اللي انت حددتها. المستخدمين طبعا المستخدمين زي ما شايفين طبعا اسم المستخدم، تمام، بحط مستخدم جديد للبرنامج بتاعي، تمام، عن طريق ان انا بضيف اسم المستخدم واسم الدخول اللي هيدخل بيه للسيستم والرقم السري وتاكيد الرقم السري. طبعا اسم المستخدم هو الاسم اللي بيظهر هنا اهو، يعني اسم المستخدم هيكون مثلا هنا طارق او حسين او اي كان من الاسماء، واسم الدخول اللي هو هيدخل بيه والرقم السري وتاكيد الرقم السري. بعد كده بحدد الصلاحيات طبعا بتاعته وتشوف بقى هل هو المستخدم ده هيستخدم ايه، هل هو هيستخدم شاشه طلبات او مصروفات يوميه او ايا كان من دول. بنحدد طبعا احنا هنا اهو التخصصات، تمام، وانا عندي واحد اسمه مصطفى حسان واسم الدخول مصطفى طبعا انا عامل هنا، واسم المستخدم ايه واسم الدخول بي، تمام، دول موجودين. لو انت عاوز تلغي بقى الصلاحيات نقف على مصطفى ونضغط حذف، تمام، تم الغى الكلام ده كله، تمام، ونعمل مستخدم ندخل بيه ونشوف ازاي طبعا موضوع الصلاحيات ده شغال. ولكن عندي مستخدم اسمه مصطفى، تمام، ورقم سري اي رقم سري. ومصطفى ده هخليه يعمل شاشه طلبات ومصروفات يوميه وشهريه وهالك وتقارير موظفين وتقارير عملاء وتقارير، طبعا اختار بقى اي حاجه عشوائيه بقى،
وهيعمل اذن صرف. اشوف هو انا اخليه يعمل ايه، واعمل عمليه الحفظ عادي. تمام. قال لي تم تسجيل مستخدم جديد طبقا على المستخدم ظهر لي، وهندخل بمصطفى دلوقتي ونشوف هيعمل لي ايه. قبل ما ندخل بمصطفى نتكلم على نسخ البيانات واسترجاع البيانات. قال لك نسخ البيانات ديت بتعمل نسخه احتياطيه للبيانات، وفي اتاحيه انك انت ترسل نسخه احتياطيه من البيانات عن طريق البريد الالكتروني، عن طريق ارسال قاعده بيانات الى البريد الالكتروني. بوقف عليه واعمل عمليه تشيك واكتب البريد الالكتروني اللي انا عاوزه هنا اهو. تمام. وطبعا زي ما احنا عارفين يكون اي بريد الكتروني اي حاجه دوت اي حاجه. تمام. يعني ده الشكل العام. وبدخل طبعا بمجرد ما بعمل كده واعمل نسخه احتياطيه تلقائي بقى. النسخه الاحتياطيه دي بتعمل ايه؟ بتترسل على البريد الالكتروني، بتتحفظ في مكان معين عند على الجهاز الكمبيوتر. طبعا احنا حابين نعمل نسخ احتياطي، فبختار الديسك توب مثلا واضغط اوكي. قال لي تم اخذ عمليه النسخ الاحتياطي، واقدر برضو استرجع البيانات في حاله سقوط النسخه اللي عندي او اي شيء ما شابه ذلك. اي شيء ما شابه ذلك. تمام. نعمل دلوقتي ريستارت للبرنامج وندخل بمصطفى ونشوف ازاي اليوزر بتاعي هيشتغل ازاي. تمام. بدل ما ادخل بده هدخل بمصطفى والباسورد بتاعي واعمل دخول. زي ما احنا شايفين اهو قال لي اسم المستخدم مصطفى، وقت الدخول التاريخ الوقت اللي دخل فيه. زي ما احنا شايفين طبعا مفيش صلاحيه ان هو يحط في البيانات الاساسيه. انا اديته صلاحيه انه يخش شاشه الطلبات، المشتريات يعمل عادي، المخزن اديته يعمل اذن صرف لكن توريد المخزن ويلعب في المخزن لا، والعملاء طبعا مقفوله زي ما انتم شايفين. تمام. يعني انا قدرت بقى يعني احكم المستخدم اللي انا هخليه يشتغل على البرنامج بحاجات معين. طبعا التخصصات ديت او الصلاحيات ديت بتتم عن طريق طبعا صاحب المكان او الراجل مدير النظام او مدير المؤسسه نفسها. تمام. وكده كده نكون خلصنا بقى الاداره. تمام. وخلصنا كل حاجه كده، فاضل بقى معانا التقارير هنبدا فيها دلوقتي ان شاء الله.